عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشتركين الجدد وكذلك المشاهدين الأوفياء لهذه القناة. في هذا الفيديو إن شاء الله غنهضروا على المنتخب المغربي اللي أجرى مباراتين وديتين ضد كل من بوركينا فاسو والنيجر، فكانت فرصة لطرح مجموعة من التساؤلات. ماذا استفاد المدرب واحد من هاتين المباراتين؟ هل على المدرب عدم استمرار في التجريب من أجل ربح الوقت؟ من هي العناصر التي نجحت في فرض اسمها في هاتين المباراتين؟ هل تصريح مدرب وحيد خليلوزيتش حول حظوظ تأهل المنتخب المغربي منطقية؟ وماذا عليه من أجل ربح الوقت وتطوير الأداء العام للمنتخب الوطني؟ مدرب وحيد خليلوزيتش كانت عنده فكرة مسبقة عن المنتخب المغربي بحكم أنه شاهد مباريات أسود الأطلس في كان 2017 و2019 وأيضا كأس العالم 2018، وكيعرف بعض اللاعبين المغاربة، لكن هذا المعسكر كان أول احتكاك له مع اللاعبين. قام في البداية بلائحة موسعة ضمت 46 اسما قبل أن يقلصها إلى 27 لاعبا قبل أن تتقلص بدورها بسبب الإصابات اللاعبين. كانت هناك عدة إكراهات بالنسبة لهذا المدرب، فهو عليه أن يقود المنتخب في غياب مجموعة من العناصر لعدة أسباب. مزراوي، حكيمي، نصيري يتواجدون مع المنتخب الأولمبي. بعض اللاعبين الجيدين في المنتخب المحلي تم ذكرهم كيحيى جبران ومروان الهدودي. إصابة اللاعبين بن عطية، سيس، داكوستا، بوربيعة وبالهندا، فكان طبيعي أن يظهر المنتخب المغربي بمستوى متوسط في المقابلة الأولى، لأن المدرب وحيد غير الخطة الكلاسيكية لإيرفي روناق 4-2-3-1 إلى 4-3-3. هذه الخطة الجديدة تعتمد على لاعب ارتكاز وحيد أمامه لاعب وسط هجوميين، أحدهما للربط والآخر صانع ألعاب، وثلاثة مهاجمين. وبدل الهجمة المنظمة والمبالغة في التمرير العرضي كان على اللاعبين المغاربة الاكتفاء فقط بلمسة أو لمستين من أجل بلوغ مربع العمليات. فكانت بطبيعة الحال الصعوبة مزدوجة: أولا هضم أوتوماتيزمات الخطة الجديدة، الانسجام بين مجموعة من اللاعبين اللي كيلعبوا أول مرة بيناتهم. مثلا في محور الدفاع كان هناك فضال مع يونس عبد الحميد، فؤاد شفيق كظهير أيسر في مركز غير معتاد عليه لأنه كيشغل مركز الظهير الأيمن مع الفريق ديالو ديجون الفرنسي. فكان طبيعي أن تكون هناك العديد من التمريرات الضائعة، كان هناك تباعد بين الخطوط. بالمقابل واجه منتخب بوركينابي منظم ولاعبوه متعودون على اللعب فيما بينهم. في المقابلة الأداء العام تأرجح للاعبين، تأرجح بين الضعيف والمتوسط، وتمكن الأسود الأطلس من الخروج بالتعادل. في المقابلة الثانية ضد منتخب النيجر استمر تجريب اللاعبين وظهر نوع من التحسن على أداء المنتخب المغربي، وأيضا في هضم بعض أوتوماتيزمات الخطة الجديدة. فشاهدنا تواجد مستمر للجناحين مهدي كارسيلا وسفيان بوفال في مربع العمليات من أجل التمرير لرأس الحربة أزارو أو من أجل التسجيل. فضل المدرب وحيد الاحتفاظ بمنير محمدي كحارس بدل منح الفرصة لأنس زنيتي أو أحمد رضا التقنوتي. رسم مرة أخرى سفيان أمرابط في مركز الارتكاز، وبدأ يظهر تطور أداء أمرابط الصغير في قطع الكرات والتمرير. موسم الإعارة الذي سيقضيه في الكالشيو مع فريق هيلاس فيرونا سيفيده كثيرا ويستفيد بالتالي النخبة المغربية، لأن الكالشيو صراحة مدرسة متميزة للتطور بالنسبة للمدافعين وللاعبي الارتكاز. هذا التطور لاحظناه أيضا في أداء جواد اليميق لاعب جنوة الذي ساند سفيان أمرابط قدم له الدعم. زهير فضال لاعب بيتيس كان في المستوى، نفس الأمر يقال على عصام الشباك لاعب مالطيا سبور التركي. وليد الكرتي قام بمباراة في المستوى، خلق 4 فرص للتسجيل، سجل منها هدفا بتسديدة رائعة، وهدف آخر تم إنقاذه من طرف مدافع نيجيري من على خط المرمى، وضيع فرصتين سانحتين للتسجيل. عادل تعرب كان بإمكانه تقديم الأفضل، أما ثلاثي الهجوم فصراحة خيب الآمال في هذه المقابلة وخسر العديد من النقاط، على رأسهم وليد أزارو الذي ضيع العديد من فرص التسجيل. كارسيلا هو الآخر ضيع فرصتين للتسجيل في بداية المباراة، وبوفال غلبت عليه الأنانية مرة أخرى فظهر بوجه عادي.
المنتخب المغربي في هذه المقابلة التي تسيدها من البداية إلى النهاية أمام خصم متواضع امتلك الكرة بنسبة 65%، تحصل على 11 ركنية، كانت هناك 9 تسديدات مؤطرة، 14 تسديدة غير مؤطرة، أي أن المنتخب المغربي لو امتلك الفعالية الهجومية لأمطر منتخب النيجر بالأهداف، وهذا هو صلب المشكل. المنتخب المغربي في المباراتين معا خلق العديد من فرص التسجيل، واكتفى فقط بتسجيل هدفين، أحدهما محظوظ بوسط المدافع زهير فضال، والثاني من تسديدة قوية خارج المربع بوسط اللاعب خط الوسط وليد الكرتي. أي أن اللاعبين الستة الهجوميين الذين اعتمد عليهم وحيد كرسمي في المباراتين معا، العليوي، زياش، أمرابط في المقابلة الأولى، كارسيلا، أزار وبوفال في المقابلة الثانية، فشلوا في ترجمة الفرص إلى أهداف. وهذه أحد أهم الأوراش الكبرى التي تنتظر المدرب وحيد خليلوزيتش. ولهذا صرح المدرب بأن المنتخب الحالي بالوجه الذي ظهر به في المقابلتين معا لا يستحق التأهل لكأس العالم، ولكن في نظري من أجل التأهل لكأس العالم علينا أولا إبعاد العناصر المتقدمة في السن، وأقصد بها مروان داكوستا وديرا 33 سنة، فؤاد شفيق 33 سنة في شهر أكتوبر القادم، الاعتماد على لاعبين سريعين جدا من أجل إنجاح خططه المعتمدة على الحملات المضادة. ولهذا نجد أنه طلب من الطاقم التقني للمنتخب المغربي إخضاع جميع اللاعبين لاختبار طبي يخص الكشف عن نسبة الدهون في جسم كل لاعب، تقرير مفصل عن وزن كل لاعب، فاتضح أن اللاعب عادل طاربت هو اللاعب الذي لديه أقل نسبة دهون، يليه كل من حكيم زياش، نبيل درار، وأحمد رضا التقنوتي. في اعتقادي على المدرب وحيد عدم الإطالة في تجريب اللاعبين، عليه الاحتفاظ بأفضل العناصر التي ورثها عن منتخب غانا، يضيف إليها أفضل اللاعبين المحليين وأيضا بعض اللاعبين المحترفين الذين كان يتجاهلهم إيرفي غونار لأسباب شتى. في وديتي شهر أكتوبر عليه إشراك أفضل اللاعبين الذين تميزوا في ودية شوتنبرغ في المقابلة الأولى لشهر أكتوبر، يضيف إليهم اللاعبين الذين غابوا عن المعسكر، وهم بن عطية، سيس، بالهندة، بوربعة، الإدريسي، حكيمي، المزراوي، وكذلك يوسف النصيري. المقابلة الثانية لشهر أكتوبر اللاعبين اللي غادي يكتشفون في الأيام المقبلة، وأيضا بعض لاعبي المنتخب المحلي، ومن بعدها يخرج بخلاصة أولية عن أفضل 23 أو 30 لاعبا في الوقت الراهن لخوض المباراتين الرسميتين لشهر نوفمبر أمام كل من موريتانيا وبوروندي. فإلى شفنا أفضل اللاعبين المتواجدين في الساحة المغربية، لقاو مثلا في حراسة المرمى ليس هناك تخوف في ظل تواجد 4 حراس جيدين، وهم كل من بونو، المحمدي، الزنيتي، وأحمد رضا التقنوتي. محور الدفاع هناك بن عطية، سيس، جواد اليميق، زهير فضال، وخاص أيضا يمنح الفرصة لكل من بدر بانون ومروان الهدهودي. في مركز الظهير الأيسر هناك أشرف حكيمي، عبد الكريم بعدي، مع متابعته لأداء كل من سعد القرو وحمزة منديل، ما يناديش عليهم في شهر أكتوبر، ولكن يتبع المستوى ديالهم ويشوفوا واش تطور. أما فؤاد شفيق ففي نظري لا داعي للمناداة عليه، لأنه في سنة 2021 غادي يبلغ من العمر 35 سنة. في مركز الظهير الأيمن كل من نصير مزراوي، عصام الشباك، وعمر بوطيب. كتبقى إشكالية نبيل درار اللي بان لي أنه وحيد معجب به، ولكن خاصو يفكر أن درار دفاعيا ناقص نوعا ما، وغادي كيتقدم في السن، في 2021 غادي تكون عنده 35 سنة. في مركز الارتكاز هناك كل من سفيان أمرابط، يوسف أيت بن ناصر، مهدي بوربعة، أنور التهامي، وأيضا يحيى جبران لاعب الوداد الرياضي. كلاعب الربط هناك كل من بالهندة، عادل طاربت، والد الكرتي، وأيضا أمين حارث. كصانع ألعاب هناك حكيم زياش، بالهندة كذلك، والحافظي في قادم الشهور إن شاء الله عندما يتعافى من إصابته. في مركز جناح أيمن هناك نور الدين أمرابط، أشرف بن شرقي لاعب الزمالك يتألق حاليا، أيضا بديع أوك كلاعب احتياطي جوكر. في مركز الجناح الأيسر هناك أسامة الإدريسي، سفيان بوفال، ولكن شريطة التخلي عن أنانيته، ولما لا
منح الفرصة لمحمد أناجم لاعب الزمالك المصري. في مركز قلب الهجوم يوسف النصيري، مع حل مشكلة حمد الله لتجريبه في مقابلة ودية مع المنتخب المغربي. منح الفرصة ليوسف العربي لاعب أولمبياكوس اليوناني، مع تتبع أداء كل من أيوب الكعبي، وليد أزارو، ورشيد العليوي في قادم الأسابيع. المدرب وحيد أكيد أنه سيعاني كثيرا من أجل إيجاد رأس حربة ممتاز، لأنه حاليا ما عندنا حتى شي لاعب متكامل، لاعب رأس حربة فعال. فيوسف النصيري صحيح أن لا مثيل له في الضربات الرأسية، لكن مهارته التقنية متوسطة. وليد أزارو جيد فقط في النزالات والالتحامات مع المدافعين، ولكن تنقصه الفعالية الهجومية. رشيد العليوي يجيد التسديد والقذف من بعيد، لكن تنقص أيضا الفعالية. حمد الله مشكلته معقدة ويجب إيجاد مخرج لها. وحيد خليل زيد سيكلف في الأيام القادمة مساعدي لوندغي شوفان ومصطفى حجي لتتبع أداء جميع اللاعبين الذين حضروا المعسكر أو الذين غابوا عنه، وإيفائه بتقارير عن هؤلاء اللاعبين لتتبع أداء وسواء بالتطور أو انخفاض مستوى هؤلاء اللاعبين. في الأخير كنتمنى أنكم تقترحوا لائحة ديال أفضل اللاعبين اللي إمكانهم يعزوا المنتخب المغربي من أجل ظهور بوجه لافت في كأس أفريقيا الأمم 2021، التأهل لكأس العالم 2022، ولما لا الفوز بكأس أفريقيا 2023 إن شاء الله. كنشكركم على حسن المشاهدة. ما تنسوش تبارطاجوا هذا الفيديو، تقتسموا هذا الفيديو مع أصدقائكم، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.